صباح الخير الشيرات، كي راكم دايرين؟ توحشتكم خواتاتي، والله لا توحشتكم، سمحولي la grippe راهي دايرة فيا حاله، بعيد الشر عليكم. على هادي مانيش قاع نصور، والله لا راني في الدار. اليوم normalement الاربعاء نخدم، ما خدمتش. هيا وب les messages غير صورينا صورينا شكي ديري، والله ماني ندير والو، راني غير في الدار. كنت نطبق دروك في القش، قلت مادامني زعما هكا نلها خير خير من راكم عارفين la grippe كي ترقدوا لها تزيد. والله لا انا راني فراش وولدي راه فراش. هيا وزعما غير بغيت هكا نصور لكم نهار. واحدة والله لا قالت لي معليش، قالت لي صورينا غير اللي كاين. وحده قالت لي صوري لي البيت تاع بنتك. ها شوفي شوفي كي راه، والله مازال ما سقمت والو. ها هذاك داك النهار قالوا لي على الديكور وعلى والله غير سمحوا لي ما قعدتش ما صورت لكمش. راكم تشوفوا la voix تاعي كي راهي. غير الله يجيب الخير وصاي، هذا ما نقولوا. هذه هي ال room تاع بنتي، غير كيما هكا. كاين تاني هذا من هنايا ندير لها فيها تقاشير، وهذا البلاكار فيه القش وفيه صوالح. وتكون نروح نجيبها. ولدي اليوم ما ديته شي قرا على خاطرش هو تاني راه مريض. ها هذيك l'arrêt تاع البيس، هذوك الدعاويش الشر مجمعين تم. هذه هي وين نسكن. كما تشوفوا شوفوا الحال كي راه شباب شميسه. الصباح شوية تاع برد ومن بعد يعاود يحمل الحال. سمحولي خواتاتي، والله لا راني مبلعه. وزعما غير من طلبتوني وقلتوا لي صورينا، ما انا ما نبغيش هكا نصور هكا فيديوهات تاع مرض. وهذه البيت تاع ولدي، شوفوا غير هو مسكين الصباح كي ناض لم هادو صوالحه. les راني دايرت له هذاك وتقالعت له هذاك تاع الميكي، غسلته. كاش من نهار ان شاء الله نوريها لكم كاع، ونولي تاني هكا نطيب نبارطاجي معاكم حاجة تاني. المولو تاني درناه، طيبت درت الرقاق، درت ما سمحوا لي ما شاركتش معاكم. déjà خطره درت الرقاق شاركته، وهذه الخطرة راكم عارفين la famille وكاع جاو عندي évité. والله اي هكا فيديو تاع نخرج نشري نوري لكم السلعة، هكا حاجة تكون سال مرحبا، باش هكا زعما خاطر راهم يصروا شوية. ما راكم عارفين la famille تحطوا حاجة هاشا حطت هاشا دارت هاشا عملت، والله لا كرهوني زعما سبحان الله في اليوتيوب ويتبعوك يا لطيف. البنادم راه بعيد وهما قاعدين، راكم عارفين بلا ما نحكي لكم السم تاع la famille كي داير. المهم قعدوا معايا، غادي دروك نهود لتحت حمل ولدي شوية فطوري ياكله، وبنتي اليوم تخرج 2:30 نروح نجيبها ونحط لكم هذا الفيديو. زعما غير من والله لا وحده مسكينه، ربي يحفظك اختي، ديما هكا تقسي عليا في ال privé، مالكي طولتي من داش عالة، ربي يحفظك اختي. ها رانا مع المرض ومع والله لا مرضت وبريت وعاودت مرضت. هيا ها شوفوا سليمة كي دايرة وزدت عديت ولدي. هيا بغيتو زعما غير هكا تتفرجوا غير اللي كاين، ها راني صورت لكم. قعدوا معايا تكون نهود لتحت، وكي نروح تاني لل secours راني نزيد نصوركم. شوفوا الساعة تاع ولدي يموت على حاجة اسمها الزواوج، يموت كان يبغي الكواكب يضل يحوس. شوفوا هذه الله كادر طاحت هرس وبقات هذه مبغاش يرميها، قال لي نعلقها. هي كانت عندها عقلية تاع يضل في جوجل يحوس على الكواكب والقمر. هي دروك صاي يقلبها دروك ولا يبغي زواوج. وهذه شافها اونلاين، شريناها له اونلاين، قال له شروها لي اونلاين. وهذوك الزواوج كل زاوج واسمها راه وين تحته. شفتو شي يبغي ولا يبغي كيما هكا، مسكين راه مريض والله العظيم. هيا قعدوا معايا خواتاتي نفطر ونروح نجيب بنتي من ال secours. كيما راكم الشيرات تشوفوا خرجت راني رايحة نجيب بنتي من ال secours. secours بعيد عليا واحد نص ساعة ولا des fois في ال circulation نقعد ساعة بعيد، خاطر هما déjà وين كنت نسكن في البلاصة القديمة ال secours كان قريب عليا نروح نمشي. وكي رحلت هنايا تما ما بدلت لهمش ال secours، ساعدتني لاخاطش انا نخدم غير من تما قريب بلا ما نضل نسجل فيهم منا. دروك كنت نصور لكم في واحد الفيديو، كي جيت خارجه من الدار هي ما لقيتهش، supprimé ولا ما على باليش وراه. راهم يخدموا هنا في هذه الطريق، هذه la cité كي شغل مبنية جديده، راهم عادي يخدموا فيها. او هذا هو الفيديو، غير بغيت نوريكم زعما انا شراني نديرو صاحي. ما هذا كاع ماشي فيديو الواحد كي القديمة كي يحط حاجة هكا ينتفعوا بها الغاشي. انا ما بغيتش غير هكا نتكلط، غير ندير فيديو ايا حطيه، حط كالي هكا دير فيديو، ديرة نيشان هكا تاع كاطو، تحط recette نيشان تاع طياب تاع، فهمتوا؟ الواحد بصح معليش والله لا راهم في ال privé في la page وراكي صورينا معليش. وحده صاحبتي هي déjà في la page ولات صاحبتي، انا ما كنتش نعرفها المخلوقه، قالت لي معليش، قالت لي اي حاجة ديريها طيبي اي حاجة، مهم حطينا ومهم صورينا فيديو. قالت لي والله لي عجبوني فيديوهات تاوعك، قالت لي وتعجبني هضرتك، ربي يحفظك اختي. والله شحال من وحده قالتها لي ça fait plaisir كيما هكا تشوف بنادم زعما هكا يبغيك ما تعرفه ما يعرفك، والله ça fait plaisir والله هكا ربي يدير لك هذيك المحبة، محبة الناس زعما بزاف والله هذه بزاف. واحد هكا يسقسي عليك كيراك، الدنيا وما فيها والله، لا الدنيا وما فيها. مهم قعدوا معايا تكون زيد نصور لكم هكا شوية في الطريق. شوفوا la circulation، شوفوا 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 كي ندخل l'autoroute نصور لكم غير هكا بالخف. قعدوا معايا خواتاتي. صاي دروك دخلت هكا غاية ولا لا، قلت لكم على الفيديوهات هكا des fois انا شنبغي نبغي دروك حنايا زعما كي صراحة مضايقين هكا تحكمك هذيك الكرعه. بنادم كيبغي يتفرج حاجة نيشان، يتفرج زعما هكا نخرج نشري ولا نبغي نشوفكم، ها نبغيكم تشوفوا هكا السلعة، تشوفوا هكا تخرجوا تدوروا معايا كي شغل زعما راكم معايا في هذاك ال magasin اللي نروح له، ولا هذوك القش اللي تشوفوا، ولا نبغي زعما نعيشكم هذيك اللحظة، ماشي فيديو ايا شوفوا معايا كي غادي نكي البطاطا، ايا غادي ندير المرقه، ايا غادي نقطع البصل. ما زعما هذا الفيديو تاع الدار ما عاد كاع كيبان لي. انا على حسب ما قلتوا نتوما بغيتوا هذوك الفيديوهات تاع الخرجه وتاع الشري وكاع. انا كنت بغيت تاع الدار ندير لكم تاع الدار، بصح زعما تاع الدار زعما الروتين غير هو بنادم يكره تاع غادي نطيب، غادي نقلي الحوت، غادي ندير ديك، فهمتوا؟ انا مانيش نعيب على هادو اللي يديروا كل وحده واش تبغي دير، زعما الدار الدار الدار. راني نهضر لكم زعما على القنطه بزاف، غير في الدار على هذيك نبغي كي هكا نخرج نشري، نبغي نصور لكم. تامنوا باللي الفيستا ما لقيتش، قسما بالله ما لقيت. راهم ينباعوا غير هادوك الخشان هادوك تاع الثلج، وانا هذيك مازال زعما وقتها. ها شوف شفتوا الشمس راهي تحرق، déjà راني بلا فيستا خرجت هاك من قوة الحمى اللي راها عندنا، ما لقيتش. انا ذاك النهار قلت لكم شنو نصور لكم في الدار ولا برا، كاع قلتوا برا على هذيك. وتاني اصلا هذاك الفيديو والله العظيم البنادم كي انا تاني راني نتفرج هكا، راني نتفرج بزاف على هكا هادو les فيديوهات تاع ناس واحد اخرين، والله العظيم لا كي يخرجوا هكا يشروا ولا تحسوا زعما بالراحة، خير من الدار تاع ديري وطيبي وعملي. بنادم يدور ويحوس شوية. ايه وتاني تفكرت واحد الحاجة، وحده قالت لي ديري لنا فيديوهات تاع برا هكا تحشري، بصح كيما حنا نقولوا فيهم غير 14 دقيقة 15. شتو انا déjà راني نديرها طويل بزاف. وحده ثاني قالت لي تسمى دروك انا كي نقرا commentaire ونعاود نقرا واحد اخر ما عرفتش لا نديرها طويل ولا قصير. شوفوا نتوما في هذا الفيديو قولوا لي هذيك تاع 20 دقيقة 5. وحده قالت لي معليش، قالت لي كونسيب ساعة، قالت لي والله لا فيديوهات تاوعك يعجبوني، وروحوا وقروا كاع les commentaires وشوفوا الناس راه شا تقول. قالت لي معليش ديريها طويل. شوفوا نتوما زعما نولي نحط لكم غير هذوك تاع 15 14 دقيقة 15. هيا وانتوما votez، قولوا لي نولي لا نديرها قصير ولا طويل ولا ما على باليش شتبغوا. هيا وانا راني هنا في خدمتكم، كيما تبغوا نحط لكم اي فيديو بغيتوه نديره لكم، كاش كاع مشكل اي فيديو. وصلت، شوفوا السكيت مازال ما خرجوش، رايحة الزوج وصلت بكري. شوف هذه هي الساحة تاعهم وهذه هي الدخلة، شغلها جاية ما كاين لا باب لا والو، يدخلوا direct هنا وين يلعبوا. كاين ملهيها تاني فوق الصغار، دوك 2:30 يخرجوا. شوف شو كي رايح يقعدوا معايا الشيرات، هاي باقية نص ساعة بزاف، كي يخرجوا نصور لكم. شكون اللي تجي تلعب؟ ها هادو ما تقولوش غير تاع الصغار، يلعبوا فيهم الكبار. ها هيا انا نجمع وتجي وحده تتمرن. شوفوا يخرجوا يلعبوا ويخلوا قشهم مقيوس ويدخلوا. نقعد هنا في الضلال حتى يخرجوا، هيا يقعدوا معايا الشيرات. ها صاي خرجوا، هذا راه يلعب، راهي 2:30. وهذا هو فيديو حبيباتي وخواتاتي، هكا عفسه صغيرة، وان شاء الله ندير لكم فيديو شباب عن قريب. ادعوا لي ربي بالشفاء، هيا وتهلاو في رواحكم، ونتلاقوا ان شاء الله في فيديو جديد. كل واحد راه يجي في ولده. صاي الشعب راه رايح، راه شوية تاع ريح، بالك راكم تسمعوا. هيا bye bye عليكم. هذا جنان، هذا اللي يبغي هنايا يغرس يخلص شحال بالي رخيص، 40 دولار في العام ولا يدي غير طرف صغير، غير هكا carré صغير. كاين اللي داير طوماطيس، كاين اللي داير سلاطه، كل واحد واش داير. وهذه هي خواتاتي، صاي شتوني شراني ندير انا كل يوم هاك. هيا بالسلامة عليكم.